لو كان قال رانا في واحد الخلوي magnifique، روعه روعه. كنا نحوسوا على les parasols، les tentes، وبعد كتبنا هذيك غوت الله الله، كنا ما نسحقوا والو، راه واحد الظل ما شاء الله، فيهم les étagères الله، انا حاطين فيهم الحوايج، قهاوي، دوزان، والله غير magnifique ما شاء الله، و c'est très propre. شوفوا البحر شحال راهو نقيقي، روعه بزاف. انا ما نحبش بزاف les plages publiques الكبار وين كاين الغاشي.